السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شخباركم؟ اتمنى الكل بخير. شكرا على كل واحد شاهد الفيديو، والكل واحد انطى لايك للفيديو وساهم مشاركة الفيديو والفيديوهات اللي راحت، يعني اقصد الفيديوهات اللي راحت. اشكر شاك واحد ساهم بيها وانطى لايك وشاهد الفيديو الى الاخير، واتمنى هذا الفيديو يشاهدونه للاخير وتشوفون الطيور. طبعا صار لي يمكن يومين او 3 ايام ما صعد للطيور، شوية يعني دراسة. تشوفون مثل ما تشوفون، طبعا اكو طيور ما ادري تفقس، خلنا نشوفها بلشي ان شاء الله مفقسة. يلا اخوان، هاي ما ادري تفقس، خلنا نشوف. يلا طبعا اخوان، هذن ان شاء الله ما ظل يعني فترة، ان شاء الله شغلة يومين 3 ايام هيش تفقس. هذه هاي بعد لها فترة. طبعا قسم من الطيور ما موجودات. طبعا اخوان، طيور طايرة هاي مثل ما تشوفونها، طيور طايرة. طيور كانت طايرة اخوان ما تشوفون. هاي المطيار. مثل ما تشوفون هاي المطيار. هذا الطير طبعا انه يقلب، هذا اللي ابيض هذا اخوان، هذا الطير اللي واحد هذا تشوفونه، هذا يقلب قلابي، تشوفون. هذا زويري مطيار. هذن طبعا هذن اللي جواهن بيض، اللي جواهن بيض هن. وبعد عندنا طير، اخوان، عندنا طير بعد، اعتقد طاير هو بس. هذاك يا اخوان مثل ما تشوفون. دقيقة اقرب لكم علي بالتصوير وين صار. طبعا تودي شفت اخوان ذاك، يا ما اعرف اذا يبين يمكم. هي انا تشوفون اخوان هذا الطير ما شاء الله، شوف المسافة معلي يعني كلش. شوف هذا مطيار ما شاء الله هذا الطير. شوفون هاي طيور اخوان، اتمنى تعجبكم واتمنى هذا الفيديو يعجبكم ان شاء الله. شوية ونرجع لكم. رجعت لكم اخوان، هاي الطيور مثل ما تشوفون، طيار الزين. اخوان لا تنسون لايكاتكم على الفيديو. ذن نازلات. طبعا اخوان هذا قلت لكم ان شاء الله راح نجيب له انثايه. هذا الفحل الزويري هذا. هاي اخوان مثل ما تشوفون، لا تنسون لايكاتكم فيديو. اخوان مثل ما تشوفون هاي طيور. اتمنى عجبكم الفيديو والتصوير. اكتبوا لنا بالتعليقات ارائكم، واشكركم على مشاهدة الفيديوهات مالاتي. اتمنى تعجبكم الفيديوهات. وهذا الزبيري مثل ما تشوفون، زبيري، هاي نتيا مالته. وهذا المطيار الزين لعيونكم، مثل ما تشوفون المطيار الزين. وبس، اتمنى ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.